الزول دم القرآن أفكر أقوني هدر الهدرايقي ذكر أقوني سان سنجاقا ديال درابو ياقي ذكر أقوني سان لا كارتي دونتيتي كبير أغلا دينيغ زويقي إذا يسمى إم قرانا إكرا قوني هدرنا الهدرايقي تسمى ديك ما نغاك نسقارنا كني ماشي يوسي مثنى ديك ما النفس أيا حضرت عند الزعف ما فولاكي إيه الساقي قلا le 20 mars 2021 باش ردي سكيدف ومغارقي نحسن فالونسيان historien illettré qui n'a jamais été à l'école, il était joué, il s'est roulé, il s'est certain, il s'est risgaré. حوشر سوغا مجرات تمزين سروسا سلزيا نقدر داديم أي ثوال ناقين أطس ونفهم مرة سلزيا شروا يعني أويت تمزين قنار زاخلتي لوين الوخام سميريستان زاخلوه فيه تيقا كويز الخذ مينو وقيز ليكول غير روح وقيت تسمى ليكول غير يتسعدا 15 سنة أو 14 سنة قل حياتي هي الساقيني إلى عنانوان زمر غاد تخسر غاد هدرا قدر سيء ميم ذاكيني أماكني حرشة شطوح يعني تتسوغاي توغان من منداد إشكاكو ماشي غاد تنادي غاوالن تعقل ميد قرمس أو مغارق يروح ناس لهذوريس ذا الصح ماشي ذي كتاب هي غاس الحد عدان 14 مارس صب غرمي لاباستين لو كنا نتزر من العجوبة الفرحة يفرح غدينا لكن سقارنا كنت سمدال ساسا زوين تورو سمدال ساسا زوين تورو مداد غدينا إرقازن ذي الخالات إمارينيغ شابون برافون تنميرس يتكدغ مليح مليح يرنا أماكن نوزري غير فكان يتقدر وين داقرا أرغواري والصوت غير يتقدر منا دونك هذا سنشقع تنميرس 10,000 في بردان فكان القيمة تمقران أدا حسن أحسن فالونسيان إنكي أرغواري نبيع المزية أول لا مزية نعم واش في حدا ديني هكذا قبيلي نعم واش في حدا ديني هكذا زغا ققبو نعم إلا قرا ديني زغا قلما المان ديقلا كتموت القبايل أقبو عندي لا كتموت القبايل إيه تورا قلا غنصوض اليونم كان نيختي ديال كان شحال يبردن زمر ما ستلم لي فيديوينو زمر ما تفهم هادو راه كاع ندعاود غاكا غاتنتفهم بزاف مي بالك ماشي كيف بغي غادي بلي يقاذني إمي عرقكني الباركين ندير ستاسيونمون إيهو فيه الناس اللي غس إلا وين دار ستاسيونين إلا دي ساعة نزلو ضا غمزون الخير باركين نشتيدات إلا يعدان ستالينغراد ثورا يغادى لاباستين مي فغيغ نيغس ناس الحق عدان كراكوين تساقيني تسمى كون يهضر بيت لا فرصة دانو الهيبة أمتيشكي غير يلي يزم زاخل الغابة أديت مزارو العباد كلشي ديال إلا يزم قد الغابة إيه العالم منا يزمر هذا
هذه السمغور دوكنا السمغور هذيني يقد يروحنا لنا أصل حد يعدن ديجا طلق أو نديني غير حسابني يحسبنا كندير سانديكان لا بوليس هذا نكديني غير حسابني يحسب السانديكا تسوى لا سي جي تي خاطر اللي سانديكا لا سي جي تي 30 سنة كان مانيفيستي قد باري ناق الليل ناق فالنسيا ناق بروكسل الحساب لا سي جي تي عندي الحق دايما 50,000 لا بوليس دينين 20,000 إيه نكواري أسلح قادان لين واحد جوج آلاف ناق 3,000 قلا باستين زورا ما لا بوليس دينين 500 ناق 1000 سي لو غافير إيه هنيغ أديني غاكا تاون الماكاكي يقد يرفدن زعدا ماكي زعدا ماكيني كرا قوين كرا تيكلت قول حد دارتي لي الجماعة إذا كرا قوينا دي روحنا لنا أسيد ياوي يدس بلي ملان 500 مدن 500 علامات ملا 1000 مدن سوالف العلامات ملان 10,000 مدن 10,000 العلامات بلي غتزرم هكاكي يوغا با لانفيلتراسيون غاس الحد دينا 14 مارس زمرنا زيدين ودادي روحنا نسخرف انت لوفت ولاش العلم غورس سيدي قويوانا نغمو داش لاني قاديت نزنو زوين دينا سور بلاس وين راه ياسونو دي قوارا العلامة كي وسيدي على القرا اثنا ورطبلاني سينا غديون داكي موت تاخدارا وترفد دارا اتان تقورتيه نروح من بعيد روان دارا وتقرب راه ارساسد ويتورو ونمي قارنت ملي ساسد ويتورو إيه هو تقرب راه داكي خاطر داكيني هي اليوني صافي سمحتي جوج دقائق عفو سيدي إذا عنا ينون إيه زمر غاديني ميم إذا عبزنو السعارة الدياغ يونا ماكي أسيدياغ وقموشيس ديالنا خاطر إذا عبدو زميرة دياغي مقورا ناكي غادا يشطوح روحا خدام شطوحا قوق ميد دينا إذا كرا قوينا راه يدين دين قلا باستين إذا قد يسعو تعلمت أمتى بلي يلا ودنقرر إلى عباد إذا قد تدير الماك ماشي تسيدير قد على ماكي وكي تقبيديت وين نيرني ميم وين ما زيرني وإذا قرا ديك السويحتاكي وين راه على مني ما زيرن هذا سنيني أوتيكي ورا والباقي وين نيرني ناكويا عقلي مني نطرون طروا يتقارقاكن دايما اسمي دخلنا 1933 وين دعب دراسي دياوين إلا قيميري ميراسني وين غالحبسني لاباستين ما كزيستي مي لا الحبسني لاباستين وين يرزانا كني عندي 1871 اثني قرار دينا الحبسني وين ولا قرا ديفان ما دوينا غي مزيرن أسنا قبل اسمرا ديني طربعة موراني نظنين يلي وت الساعة إذا عدا ميسي مانيس يشاوي يعني مزافين يترقين دوا عربن إلا قدفن يانا ما تبغام نكمل ترو إذا قرا غاد حبسن ويداك نيغسي دايما وإذا قرا غاد حبسن ما نتسدو غاد حبسن إذا قد ننجح نغمو لاش ما حبسن ويداك نقيم حاشا نكوني زمان عاوز غتاجو في النظام فوالا أصرا تدور ساكي كان يا كان النيغتي ديال كان قريب ديوز زمر ميثيكل تاكي زمر غاتيديني إيه بصح شو غالا تيزيوزوني ماشي تيزيوزو تعرفت فكيسني تغلت فكيس تعرفت
العالم مثنيا وفقن وقينا وناس الدماس أتجنى الحبس ياو القبيلة كون يهضو ربي القبيلة كون يهضو ربي غاتي قبيليين وخدم ثرا ضري منون وغيسد الوين لان من لك 50 إذا قنقيم 50 ما ينقسيون نقيم 49 ما نقصن 10 نقيم 40 إيه هكاكي من ساسين مليون 13 مليون القبيل إذا قديدين 10 مليون سواقين سنة على ماكين إمي ميم نزمرت لولايات الناظرين تيموراني الناظرين مبغين ترى حركنت بغينا دينين لا على ماكو مازير لا على ماكين يحسب يا ربي نزمر زمرنا الغاشي ندينا ما اورغانيزي الكار سنات لي كارا يا وين ميمدن ميت ميمدن اكي ياليونا اللي سعوا وموت وينزاس هذا مفتوح انا وظل لا بلاص البرج وعلى ريج نغنس تيفاد نرس عندك 50 مدن وتروحونا راه يستيفيين غي برايجينا غوتن من لا بوليس نمي كلشي ديبان لاني قاعد تفيلمي تورا نروح ندور 50 100 مدن ندور إما النار هذا سنيني غيشاويني أتكرمت بالدمنا غلا أنني ترقيني بين سد العالم نوان أنني مزافيني بين دي العالم نوان الهدرة نحن محسوب روحا 100% أما ذا شاوي وقيلا مزافين كان شطوح يهدرن سنة رضا مزافين والباقيين يشاويين يترقيين وذاك النيا يغيس عمرنا كان 15 القرون وذاك ذا عرب نتعرف إيه أقدر نصوضت على النوروتور ممكن يقول زمير رد نغلر فيه ثوراتي كلتاكي ماشي تسالوفت 2001 لاروش ماشي تسالوفت 80 مدبر 80 ثورو زمير ثرد نغلت أرد فيه إيه ثورا غيقازني دي قارنا كان كسمورت نكي ولفغ سوانشتاك ماني غاوند ولفغ قليزاني 80 ميم النيختي ديال كان قلا فيديو زمر ما تفهم ميم سفاملتيو لي طالبة اسول مينو السعلينو عويرنيد بلي غرقازي دويليغ ابارتي دويليغ شافني دويليغ كان اتنقلا سويس نكي تلحق سي سوردين تخلص على كوتيزاسيون قرغي لعبك سويحتني يعجبي تخلص على كوتيزاسيون يا خرج الحسين تنقلا قلوزانا في مانيس ولا ويجي انفتوري مرانين إشكال روح غير تموت أما ققبو أما قسيدا شرقوني الواضر أما قاعدون كتيزي وزلو لا بقرني دي مدارقاز إذا نصدق شما تموت إذا قيقلا خديوت إيه ميم سورة ألا يدقارني نكي ألا تقارني وذنينين إيا غير ذاكي غتسناغا إيني غندا يبغو يدونا ديالنا غتيري غا الشابون يقادي لان كندا غالا تناغن يقادي لان الالمان يقادي لان اسبانيون يقادي لان ذاك فرنسا الا نتسناغ ثلاثة يظنين يوراون غي لي جانا ثاقيني غادي يهضر غي يمشطوحان غي لان داك فرنسا كان عند في كندا ذاكي فرنسا عطاس لي جان القبايل نسعى ذاكي فعرفت محسوب وتسنر وتخرينر ميم الهدرة قد هدرة كامل كثرة وتسنر حاشا قد يسان يمسن ثرويت نسيف الدين السن دا شد قارطر بعدين يقهدرن شطوح تقبيليت مي ماشي أكنوقم
يمكن بغيت أزوغلنا هنا ماذا قلنا هذا فندينا القوم هذا فندينا اللجان هذا فن العباد دينا يونيوسينا هذا صاروميت يونيوسينا تكتب يمكن بغا ما القيمة ديالنا عشان ديالنا نغتخمم مي ما تخدمض لا ديمقراطية بس على الحال إذا قصت لا يمثورة ميم لي بانو مرة تفغن أتقرا ولا تفغن لي مارش كلشي تواكتب تعرف الأحباب تعرفتك أخي عندنا الرث الهدرة يا ديالنا غتقرا ولا إما راه هدر مدن أنا نفسي غاشي مرة تخدم لي بانو كون يهضر بيه خدمتني لو ثلاث لغات استعرفت الصروميت يقعد يستنى كتبن تقبيليت كتبت تقبيليت سداسة مي أخي كوماسيد كسنات الجواهر تقبيليت صاروميت ومن بعد ما بغيت ديني ضيويت النظام تعرف خدمتي ديك ساعة الدواء سويا ساقيني اللي جاني لهذا سيدي غا الصباح كيني زريحتي كانت لحدي عدان اشتري غا الشابون 20,000 بردان يحدوش سيدي غا الصباح كين قلا فيديو ميكزاب افا ولاكين خاطر طاسيس دي قاندان ديك تموت بغيت تسنى غد روح دار ذاكي في حدا دنيا ذا شي سنين يسعد حق يا الرئيس نصر اكني لك يا الرئيس نصر يبغي غدا ادينيغ يا خليفه واقيلا خليفه وخششني مي تحصاك الصحاقين زينك بقايس السينيغ تن ميرث على حسن فالونسيان هي اتسانك 16 دقايق الساقين يحسي غرض عطر غطاس اللون ولكن ما روح عند دور نيرنين زمر غدا نو زمر غا الساقيني غاشقاغ السدامات الحبابيو ماشي ويدي خلط هكاكي السنة غاتا يوان داكي يقرب الفالونسيان اكويا لم داكولي هو مقران ذا قبايلي مقران ياهيت يغلبيا قرقر روحيو ذا قبايلي صح من تيعدى يعدى مليح ذا قبايلي هي انا محسوب قدا عمرا كينو قلا يغلبي يسوس كواس قدا عمري وقلا ذا مغارة من كيا قرنا سارسقي شلالي هذا سينيغ تنمير في يرسقيا بغي غنمدي لحد قوسان ما قديني غاسمع المدينة انت التليفوني غير دقا نمدي دقا صافي عدنا عامين يقول مزرعة قدينا شقاغ تنميرث وراو تدارتيو ناس ما يونيون شقاغ تنميرث يون ان بارتيكولي سبيسيالمون اسينيغ تنميرث خاطر لو كان ماشي نسان وزرغا الماء والسنة دايما زرغا الماء هذا سينيغ ميم استلفغ كرا زيادة سيني حد عادي يقوس الكاميرا غير ما تقول لك خمنينينو سكنيتي دم كي قلا ايبي وقينا نصر منهم وقيلا زنتسن كاش بها ربي ثقاريدي اللي دايما الزاهر النور الحصون نكد يماس نزاهر زيليس نجماس قمة يماس تمطوسني يماس نزاهر باباس يما زي مثل هي الزاهرة نكيزس مقرب مليح ذا شو نتساد مجاهد نكيز تاع البا هذا سينيغ ماذا قلنا تعدى خير قوسر ديالنا با خميدة شطوحة في قوسني بريزني خدم غاكان قاعد دانا رمي ذا خام واحد تعيسان غير وخامونات ولا بريزني زمرة تاوي المهدي ميس مريم النار نار جمال نهنيك خدمنا بريزني كان بريزنا حسن ما عداغ سنة ارمي بني غا خامي وكتمنا كاين فوالا ازاهر تنميرتي يسود معا كويسة كالمثلام قاعد يكتمنا لنا القهوة كون يهضر بي تعود دايما ناضر سنين حضر كان يدنادم ميمي مارس العمم
ديمينو نخدم نكري لين حاجة هدرت شطوح تسرتيت خاطر هاد يوض وسس يحوج مليح مليح يتدارت يا كان يتدارت تسرتيت دعليت يتدارت مكرت نخدم تدارت لغاية غير تفهمي التنينينو صافي 41 سنة كيتورا على تدوق 41 سنة غيتغور من الخبعة وإذا كنا شقعنا كان بروميير سكرتير نسن شقعت المرادية كواري والسين غارة وقبل غارة عطاسي دينا الميم كيكا ديال لانكلاباس يكسارا كويا عطاس لي سيكسيون عطاس لي فيديراسيون دينا بلي ونتنسينا ونتسكي ورا انك الحاسون الناس ديال كان قيوت لا فيديو دروسيا دالو كان لي فافاس سيكلتني نادي قبل ديال روح الفوت هاد حبسه ما كنت ديال سيفيني فوالا هاد القيمة هاد الدرا دايما في تقبيليتي والنغا في تقبيليتي أين لا ندخل غير تقبيليتي مي غنكشم هكا أنا هكا خاطي هذا سيني ساعة داك 41 سنة الزاخل فاميلة السياسة أنا الحبس عليه تلفت قدا 21 دقيقة زمر غدا نوخ تلفت نظام مي زمرة تطول زمر الحالة الحبس كان دا ولا غدا أتكمل خاطر أتمغنى أثيكت على فيديو نظنين مدر غموس غار إن شاء الله السنين أدينيغ أفصيرنين مساقينين ذا شبغي غاتي دينيغ أزدع عيوزة يمرد فغم علي مارش ملان 30 مدن أما كتمورت أما داكي يقبغان لونديبوندونس على الدرغ اللي دعباد لون انديبوندونس هكا ملكيا زي في قارة دايما إلي ميليتون لا فافاس يقبغان لونديبوندونس إذا قد بيني منسن روحت دوق مسلا عدا ماما موتا قلت راه تسقلي لي فافاس انت غورس الخبار كل عباد داكيني مكرقوني السن غورس الخبار ذا ميليتون لا فافاس ذا مغناس لا فافاس ولكن سوي انديبوندونتيس عقليه بلي بوغ لانديبوندونس لا كابيلي جويز نيرنين نيرت اي تسلم سوا وني دني غاكن مع شذراجو وتراجو غير هيا وراجو وقبل غير يوني تفقعرونا يدفكتي تيديني راجو موحدة دو غد راجو إيه 4 موراني ناضلين وغيد ألا تدو تالوفتني وقفكر وحدة حسن يبغى يزل يا خويا تخرتي بعد تاكن وتسنى الترى وتسنى الترى مع شذراجو وتراجو غير ما قبيلة دينين الجزائر كويس يعني من القديمة خويا ذا سيني وخرا كينا بعد كين وإذا قرا تسقرا ما فريدة يجي قال يبغون لانديبوندونس تورا ما إلا النيف ما تبغى تورا تالوف تاكيا لانديبوندونس القبايل أسي قبايليين يا كايتو تبغي مرة ديال نيغ 8 سنين أكني تضرا كنت فرنسا نا غتعديك 8 سنين خاطر حبستي كلتا ولا شيت كستغفل ماشي تالوف سنين 2001 العروش ساقينا وتحبس راه خاص تحبس عندنا انا كنتني الحبسن ديجا حبسن العلامتني حبسن درابواتني تقيم حاجة زكزاوتني 1933 وغايت المنداد مليح دونك تسدونا الحبسن سيكل تاكي ويقادي ساعة واكيني العلامة دي الموحل الحبس الما فوكنا غا كويس سمرا فاكنا كويس نغ قوينا ذكرنا غا البحر نغ الحوسة كويس سينا ويسن نغ مولاش الحبيس ولاش تيكلتا هي ما تبغام
أفريد وتيغزي فرا مليح وتغيمر 4 سنين 5 سنين 10 سنين الكرا إذا خرب وندا إلا وين إهدر أنت أدي روح أدي وقم تاكي نبان هلا مارش ما نفض 1000 2000 10,000 مدن يلي ونا دياوي تاكي شرب وين يلي نزاتي كالي خدع ميم وزني نوت نسعي ورا ونخلط رايا السني مراني دي قلا ماشا ما قفو اما قد قصر اما ونتسيدي والي السن ونفرق لنا رزاسنا غادي نرفير نكون لا بوندرون نغاتيلي هكا مشرب وين دي تبع نرفير داك اوموا غادي وخمسه تمشطوح تاكي بلا بادي تيزنو زوين نيختي ديا كان دروسيا اكون يهضر بصوب ميم عندي نار غادي ساعة نشطوح ساعة نشطوح نصرفي ساعة نشطوح الجيب استداغنا دعوني قادو سعر ماذا بداكينين كوتي تصطف غاركويا الناس يوصاد داش خمس دقيقة أكي سنغتق بايديت سوري ما سلحق ديون أخ علميت بلا تدو ذيهنا ماذا قلنا والسعيدار وتوقيت إيه فغ داخل تجمع تاقين روح أما الجوامع روح أيوباس قول ما الجمع النو قيم غير تقول في الجمع وين دونا دي نكشم شوف كما على سيد روح يساعد ربي قيم غير تقول لنا بايدينا الميمي واش تقيم تقول ساقي تقول قد قيم غير تقول تكشم غير وين تظل ومن بعد يوني غاسا زمر غادي تكشم صباطا ألا زمر غادي تكشم غير تلق يمكن تظلم مي ونكون تلقى الله الحرام روح الجماعة المسيحيين ني غاسنا تلقى كام كي تخدمم دا سلامينك الماس هي غاستلا هاكش مغسس باطن الإنجليز عنشتيلات هي غاد خالات هي غاد يقشيشين هي غايا قيطار زينا يقدي السنة مورس زين ويبقى يدري في يغزر القرآن يمكن يقرنا زي الأول روح مرتين يروح غير داخل الإنجليز ندير يرنا غاد قبايل يقاد يبغى نكسع لافوا غادا منن نكي خطير نكي قويداك النير يقارنا كن آتي ولاش لا من الغلا ومن حاشا السرسي ساقي دهدر غا كماني غاون بلي ماشي ديانا وسكدفغ ساقي ديانا إيه سينا يزمر الطاس اللعبة ديما راه تيسيد خاطر سينا وإذاك نيلانا كان قالوان ماشي كل ساذكرني قراني سنة 50 بردان تقول سلقاع ساعة وإذاك نسي كلت قدوس قوس السبت أتروح ضف 12 ما ساعتين سنة سوية قوسنا تصغير وتقارنا راه من مدبر لا قديت دونا كاقيل دوزة برا وقيلا أنا غلطرز داشو أذقي من لعبة دي الشر ذا غنيا هادو غانا السنة بساعتين صباح روح على المدى 10 كاع إيه زينا وتقارنا راه قيم الشهر أو سافي مانيك تشافي مانيك يا ناس بلاين كيعجبن أو الشراب ناغ البيرة ناغ الويسكي ناغ الريكار ناغ أو تاين كيعجبن كلشي حل الشرا دارلو مني وكا إلا ولد حاشا قلب لكم أميك ساعد دي داري خديم ساعد دي تهضر إيرنا ويذاك النيا ويجي نيرني داش الناس مخلفين وغلغل من دا ويجي نيرني أول سين محمد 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 ويذاك النين دينا عيسى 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 نكي ديانينو قارغ حسن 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 العدم أكي اش هي وينك قال عيسى نغير محمد ونفغس ندينا موتنا يرحم ربي ثلاثة يضنين سمشطوح سمحت سي حسن ديا الساقينيا إلا يوث سمشطوح لاقي نخدم الباطل مليح مليح ماشي حاشا نكون يسرق بعيد لكن لا قل 16 فيفري 2019 أرثورة نخدم الباطل
في قد يموتن الدنيا كان في 3 أو 4 تموت القبائل خدمن اسمي الله نموسنا راه بالك ما روح نيقوس هضرن دانا هضرن دانا خدمنايا نخدمنايا مليون كان سورة يا الجمعة يا للحد يا لا مارشا ديالين زكس إلا يونيا كان وين يزادك يا الصفاس أكو باندون اشتيدة يا غاد غناس إلا وايضنين لا فوتوش دايما اسمي قلاد الحي عيان تعايرني ديال قزن استخلص الحوسين انت ثانقلا سويس سورة كرا إلا لا مارش إلا الزكس إلا قبقيت إلا كتيزي وزو إلا ققبو قلباش كرقون داد لك على مارش إلا الحوسين سوري مي قموتا يا خير إلا عبان إلا نزارين والسن راك والسن هذا شي عبان أرميدا 2019 أرمي 16 فبراير 2019 ادفغن مساكن ادفغن زاخلي سكوان عبان كريم خضر طرجعود بوسوسي علي مسيلي مداكليو وتتوغراك دايوز دايما قارقتي زمر ما سي من عيوق مغارقين يدي تصدرن دايما علي مسيلي هادو كان ماتشي دا علي مسيلي اشحال يقرا سيني غو بارتيكي لي فاساكي قيم كدانا اوفوار مي يقول لك فكيغ معاه دا علي مسيلي ما حركة تسير كيف ملتقي حاشا ما موتا ابقي درنا علي مسيلي إيه توري رقزنا ميقيا موسن ولكن لا خدمن يا الدورس ماشي كيونهم كان أتصبت الحسين كتيزي وزوم أثانك بقايت أثانك البرش أثانك قبو أثانك الباري أثانك لا ريبوبليك أثانك يلانداتي دي لا مارش أثني دينا معتوب صفاس في الغناس الغناس يسو كنت تعدت سيداك سورا انت ما كايتي دي الوناس اسمي قلت الحين تنعيديت الحسين اسمي قلت تنعيدنت نعدني دنك انا ناسي الحسين كذا وكذا الحسين كذا وكذا كحسن يسورا كرا كنت تعدت سي الحسين سي الحسين سي الحسين يا وتلتا زاتا قلنا ضربي تلتا كويسد ليش راكوني منعن حاشا واقي راكوني منعن لانديبوندونس إذا كان غزت الأولى كي لانديبوندونس لا ليبرتي لا ديمقراسي لا لايسيتي شراي لاندا ودثا الزكس أتيلي ما تيلي قمانيك يون شادي ديسيدين كرايلنك الحاجة قدروميك اكسدرتي قدواريك قلنا رجوني كل شيء يجري فاسنيك اتنحسبت قدونيت واه القبايل واه ثموسني الناس ولا سلامة بغمت اتسينم سلا يالتغمار سلانت لا يباقي هاد الصورة ديجا ديني غي قاعد يخدم لا يباقي أقوى ربي اسمو غرسو خدم الداتاس لي لايف خدم الداتاس لي فيديو قاعد يشوفني قاعد يكسى عندها شارع ديني نهدر صد الصباح العشاء هدر صد داسي يحمل غير الصباح يمال تناديك كتابلي ساقي غاد نادي غنودي هضرن حمد الزر حمد بركان الصبح كينيا فرحة مليح المصري خليفة بقيت واقيلا نعني ذا حدوش دقيق البارين إمي سلغي وذني ذا حمدين ديال عرقني يسماون محمل غنوالي سيسن يسرا نخدم كرا الحاجة سوران كيان عقلي تسمى كلشي فوسيين ولكن لا كثر أمين تزوني خلاف الزوكرة الحاجة يجاز الجدار ديمغين تخمم غي وراوي ويلان داكي مشطوحان يسي أضوضنا دينا نثنيا اللغة داكي يغران الهدران داكي السنان ميسوري مدهني ميتسرانا كرابيزي أم كراوضنا دينا خاصتي
أظن ديال نروح يون فاهمن ولا نديت فاهم يوان يا وانا ناخذ السا أمكان بلي أمكان ليميغراسيون أيدي إذا قد يدي زاكيني غينوفان مويان مكرا نسكن ديك الساعة أرمز واشنطن أرمز نيويورك على ناسيون زوني قرب على سويسرا جنيف يقرب على بلجيكا بروكسل عندها لي سياج أوروبيان لا كومونيتي أوروبيان السادة ريف فرنسا ريف الألمان ريف الإيطالي ريف الإيرلانديز هاكي تقرب لا كابيتال سقارن أوروبيان هي ليميغراسيون كي تسدونا لا تشتكينا لا نتسدو ونطيسارا وإذا قرا ديني وقبايلين نا غاديني ويزني لا نداقلي كدين فرنسا خلع داكي يقول يا نورم يقول يا داقلان وحد إذا عبداك دينين قلي داكيك فرنسا كني بغيخ يسكد برمي تقرنيت ميمو إذا كني قو غادي ندارو مي هو سينا كينين كضاو مي هادي عدد طالازك تعقيضت مانيفيستي غادي أديرول يتغال شاشك خدام يا والله يون ما يحس بيك حاشا تجرينك راك يحسبن حاشا تجرينك كي ديف كانت تسنتنا إيه ثلاثة ندعنو فقارني اختي كان كتدار نفسو فلا إيه زمر غاديني غيات وقبو يا زوجايا يا تيغزر القرآن زمر تخدم انتينا الحاج ساهل أقوى تربيت تلتمك يعني يبغى لك كسن لي دونتيتينا فكيما كان متسولت تولا نيك 40 سنة نيك 30 سنة نيك 20 سنة كلها مازال يرنا لو كان يقول لك هذا الصلاح الزاكس معليش سيدي شكاد يحضر الموا جويي جوان الموا دوت سبتمبر بارتير الموا د ماي يحمو الحال زين كتموت يحمى الحال تروح ذوك زي ما توصل ل 10 ل 11 12 كواس روح الماضي 4 تمديت يحميتش عندها راس الدرياضة يتيدي سيدا قسلنت نغتسفت نغتزمورت نغتخروفت ساعة سيدي هكادي توست ساعة سيدي ساعة تفريون نطاس تلا سيدي الله بلا شيخ تقولني تمديني النغ طلت ما ساعة تيدي كارغواري ولا شتيدي يلا ساعة تسنى نشتتن زانتين تسمر تسمر ثانك بسكرة كتو رقلة لاش يخدم زانتين فكانت ذكرتي زانتين تسمر زينا قبقايتنا قونا قد قصر في ريفرنا لي بولفار شون دونيتي زانتين تسمر وتلحقنت أيني تلحقنت زارتن سنت تسمرن سنت وتلحقنت سيدي نكوني تنقول تنغ مما الزيضة في برداني قبول بارني اسمر يقول خريف يقالو سعر الخريف يسمر يخما كديك السبس يساجيش يرنا دي الداري الدوس نقول الساعة سيدي شو الحاجة قال لي كان كاسو ولا زريخت نفتوري تريتوارني تمدينين يتشانكني مزداق يا لي ولاد يروح رزات وخمس ادي بنو كنساعدوك تريتوار هي وإذا قرنت تعطد الجيرة ياكي أسنين الجيرة أنا ما الجيرة شغر خاطرتني زين حبس النغار كان يضار نسن داخل الحبس سورتو غير نحبس يتوحبسن في العالم أمامي يويجي غير كدا قان دوكو سانيد نصوفا جوني ربي دينا ولاش كرا قبيلون لا راك الحبس يتسمى كرا كوني لان كسموتني القبيلة ثانك الحبس موتو من مرا 1997 تلتي خامن تلتي قنك خامن أمتي خدمة لي بار يالا خامي تسمى الحبس سورة غنان الحبس النظنين زي فين الرش النغن 18 سنة 20 30 سنة غنقول لنا لا تمساسن قلب حورة إذا تقبل مرة ونا تمساسن قلب حورة أتقارني من سني الحوسات نيتش
الحياة ثاقية زمر السنة اللي تعيشها غالي تدوق النوني أمشي كيف كولي كد الصاد نكو سايغر أمكرا دوصا وداش أمكرا دوصا إشكرا طلا يا غمكيس لا الحالة فيدي في كاد حاجة في الهدرينو في التجرينو للتشجرة كنس قارنا كان زارقي وين تشجرينك كي دينا علي وين الشجرة تسمى زارو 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 انسيسترال ما ميما يروح 10,000 انا ريال 10,000 القرون الفير اذا زارنا اكيد دينا علي وين الشجرة تني الشجرة نا غادي كريونا كينا غدا تروكي اتوغدا مصري اتوغدا اومي اتوغدا امريكان اتوغدا طيان تاع الدايره وغلت كان تجارت فوق فرعها ان كيف كان راني متفاهم مو متفاهم راني في الداخل مي ولد كان الحلو انا وغاديت ما يتعقد ويخدم غير الباطل ويخدم غير الباطل اكيد نخطق فايديت إيه إلى عنانو الساقيا زمر ماذا سينا يسوى خطي سينا نيجا 10 سنين نيجا 15 سنة نيجا ويكرا عبوطي يتسمى الخفارتي ويقر كمن وجدو الباطل يطلع السلاح اللي عندنا نطفغ الفوتو هاي توالمت خشيشني في كاتنا كانت يدي الصفغة المارك ذا اللي دو القرغتي دايما شراقي قالني ساعنا كن دا شرا دينين قالني ملي انت كن ولنا كاقي اللي نمزوغ نسن دا شرا دينين جرنتنا كل حبس انتر دا الحبس وردني بنو راسي ودوكيانات فوناس كسوق ودوكيانا الغم ودوكيانات دلاتنا وتودا فين دي قارن فين زرن أكون وسيع وداش في اللاسة كني 40 دقايق زمر غدا نور 2 دقايق في ودعني تالو في الطم قران ثانية يلا حق ربي غاسي الدنيا قلا فيديو ما خاطر عطاس لي فيديو تخدمها يزمل الحالة 2017 يكوماسي الخدمة لي فيديو ياكي 2017 وروجا غير من 2016 2017 يكوماسي يدهدرها في ذاك نيقوينا كنا الحبس en 2019 mois de juin 2019 وذاك نيميجرنا كنا يا غسل يا احمد ويحيى يا غالي جينيرو يمريسي الدنيا ان جارو قوي ذاك ان جارو زكسن الزمرات يتخلص 100,000 الغاشي قوي خسرنا كان اللي مارش ونتغوارا لا اللي فورتين يخدمن زوي ذاك يتفينونسي تخلصن ويجي قرقوينا كان اللي مارش تخلصن تان وذاك نسعان اي نسعى راحت قدوني ذاك ان في قليلان ارسورا غاثني المراديات ندا لي جينيرون ديالي يلي وندا شي كتب انه هنا لا يتخلصن ويجي يكتب كان يتم فلترينا كان اما دي بارتين سرسيس اما لي مارشاكين بلا تبروفوكين لي زاكسيدان إيه دا في بغاتي دينيا بلي ونغلط سارة إلا خرج وندا سيدي لمارش لروسون بالما لماك خرج وين راه ديالسنا ديالستا يا ناس نسقسي غنوصل نوصي داران داكيا ما قل بويا لا قادي يسينا كل الجواين ناس سيدو سيد سوسيد قبو سوسيد كزمالت سوسيد القصر سوسيد كسيدي عايش سوسيد قبقاياس سوسيد كسيزي وزو يالتمنا تخدمنا كان شكرا زرنا بنادم وزرنا راه دايما سنين خاص يقوي التاقية خاص يقم التاقية زمرا كيغلط يوسد قسطيف يستنشطوح قول له دور تقبايليت يوسد قد برش إلا قال ميوسان أنا سيد كيض أنا سيد وسيض نغمولاش زمرنا دخل من
لي زازاني قال لي مانيفيستا، قال لي ماتش هذاك خسران اللعب، وذاك اللي قارنكني خسران اللعب. إيه وقيلا ثورة غاد حبسة أتسانك 45 دقايق، وخصي غير تساوم الكوراج تقيم كي 45 دقايق الكتوبة نحسن. الحصون ما إلا وين يومنن يسعى الحق، ما ذي قادون يومين راه أرغواري نياتي ديال كان ووالاكي يقادي تتحسن، خاطر تروحون تزهدو راكي المس الأولى يقاد يتحسن يومنن، وذاك قذنية على ما كنا قذنية ما يقادون تحسارا رانا الزوران رانا اللي درا في قرين سنتصن، وذاك نقزغسن إيه وندي نغسن ماث أكرا قوينا يتلن لا فيديو يجي أرتيكل تنيرنين إن شاء الله.